الاكله دي بقى كل ما بعملها بفتكر بابا حبيبي الله يرحمه، الف رحمه ونور عليه. هعمل لكم النهارده طواجن سمك ان شاء الله. ادي دي بصله بقلبها كده، دول 3 بصلات كبار هقلبهم لحد ما ياخدوا لون ذهبي خفيف. دي بقى احط لها حته تومه، بحب قوي صلصه السمك احط لها حته تومه واقلبها كده شويه مع البصله. دلوقتي بقى هنحط الصلصه. حبيبتي يا ماما خدي حطيها، ست الحبايب اصلا اللي عاملاها، تسلم ايديكي يا ماما حبيبتي. اهو مسهله علينا كتير بصراحه، ربنا يديك الصحه والعافيه يا ماما يا رب. امين يا رب. حاضر نقلبها كده بقى. حاضر. ونحط لها التوابل كزبره وكمون وشطه، وكده تبقى معانا جاهزه خلاص. نزودها بس قبل ما نحطها في الطواجن شويه ميه، صح يا ماما؟ صح حبيبتي هي اللي معلماني. ست البهارات، بهارات كتير يعني يا جماعه. ادي السمك بتاعنا اهو، بعد ما اتنقع واتغسل كويس خالص. هعمل له الخلطه بقى ايه هنا، ثوم وعليه كمون وكزبره وشطه وبهارات كتيره على فكره، لانه بيحب الكمون جدا والكزبره وكده. هقلبهم وهضيف كمان عليهم عصير ليمونه. ادي هحشي بيها السمكه من جوه كده. اخد حته حشوه من التومه اللي احنا عملناها، لا ما تجيش اثبتي، واحشي بيها كويس كده السمكه بتاعتي، وارش عليه بعد ما اخلص ارش على السمكه من فوق نفس البهارات اللي انا حطيتها على الثوم وعصير ليمون كمان. حطيت الطواجن بتاعتي على النار، وفي كل طاجن كده هحط حبه صلصه. واحط دلوقتي بقى السمك. الطاجن ده هحط فيه سمكتين صغيرين عشان هو صغير، تمام؟ بس عايزه فيه شطه ده يا ماما، ممكن؟ حاضر. هنحط صلصه على الوش وبرده بهارات وشويه شطه في الطاجن بتاعي عشان بحبه مشطشط. بس ايوه زي كده حطي من فوق. حاضر يا ماما. يا جماعه يا رب يكون باين ثواني اهو، عليه كزبره وكمون وشطه. التانية بعد ما غلت على النار بالشكل ده كده هندخلها الفرن لحد ما تتنشف كده وشها يحمر. تاكلوا احلى سمك طواجن. بالمناسبه الاكله دي بتبقى حلوه كمان قوي في الشتاء، نعملها في الصيف وناكلها عادي يعني. افكت يبين الصوره صح اهو. يا جماعه ده شكل الطواجن بتاعتنا قمر، الصلصه بجد تحفه. من ايدك يا ماما. الاكل استوى خلاص، ادي شكل الطاجن بتاعنا بعد ما استوى وطعمه بيبقى تحفه. عملت جنبه رز ابيض وعيش. العيش ده جايبينه من الفرن يعني مش انا اللي عاملاه. وبكده اكون وصلت معاكم لنهايه الفيديو. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش بقى من اللايك والشير والاشتراك في القناه، ونتقابل فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.